عيب لما تبقى مدير محترم وبتعمل كده. بتعمل ايه؟ عيب لما تكون مدير محترم وعندك ناس طبعا بتحبها وبتعدلها الزلط، وفي ناس تانية طبعا واقف لها ايه؟ على الغلط. طيب، وعيب قوي كمان، ودي تبقى مصيبة لو كنت مكشوف، يعني كل اللي حواليك عارف ان انت بتعمل كده، وعارف ان عشان دولت حبايبك انت بتعدلهم ايه؟ الزلط. انما الناس التانية يا عيني اللي هم شغالين وشايف شغله وطالع عينه، ده لا، ده انا بقى تعالى انت فين ده ما اتعملش ليه؟ ده ما خلصش ليه؟ وفين ده وفين ده وفين ده؟ تمام. هنا بقى في الوقت ده هتلاقي الرولز والبوليسي بتاعت المكان ظهرت، وان انت كمان شغال في مكان كبير ومكان محترم وبيمشي على البوليسي وبيمشي على السياسه وبيمشي على كل حاجه. هو بس بيمشي على السياسه او الرولز بس مع الناس دي بس. لكن الكيل بمكيالين ده مش هيضر حد غيرك. الكيل انك تكيل بمكيالين مش هيضر حد غيرك، وكمان هيضرب في سمعتك مفك، عشان انت مسطرتك مش واحده. الحب والكره ده مش هيأذوا حد ومش هيعملوا حاجه غير ان هما هيسوحوك. الحب والكره في الشغل مش هيسوح حد غيرك. فاحنا كبني ادمين عاديين، عادي جدا ان احنا يكون عندنا حد بنحبه وحد بنفضله، لكن مش الحب ده يخلينا نديله حق او نعديله حاجات مش من حقه. فهنا لازم نفرق ما بين حاجه مهمه جدا، الحب والعدل. الحب حاجه والعدل حاجه تانية. لكن انت لما بتعامله كده وبتعديله حاجات وبتديله حق مش من حقه، انت كده بتظلمه وبتظلم الشخص التاني. اول حاجه يبقى انت عندك غلط ومشكله كبيره جدا لو انت عملت كده. فانت كمدير ما ينفعش تبقى كده، لازم نجاهد نفسنا، لازم تجاهد نفسك وتبقى عادل، لان زي ما قلنا الحب حاجه والعدل حاجه تانية خالص. خلي بالك، انت هتتسأل عن كل فرد من افراد التيم بتاعك قدام ربنا.